Bonsoir. نهودو ال rideau شوية. هو جديد كاين جديد لاباس. اليوم امبارح جيتي. واه نيشان عندك الاخبار. واه ولي عندي غدوه ان شاء الله ومن بعد غدوه الى ما كمل live عندي une heure تاع live عندي ساعة تاع live تربي ساعة دوره ولا ايوا صحيح الله يحفظك. Bye bye. C'est bon نبدو؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شو كاين؟ واخا تشوف التليفون واخا. بسم الله الرحمن الرحيم. الكود ما يندارش ياه. دخلتني ال appel تاع هذاك اللي في عين دفله. مع ما كاش كيفاش بديت live. فيس الكسمو تاعي تبروكا. بسم الله. ها صحيح. مساء الخير عليكم، مساء الانوار، احبابنا الزينين متتبعي صفحة سليمة بن معتوق وصفحه بوتيك نيلي فاشن. اليوم رانا متواجدين في شوبو طريق السيس en face ال bâtiment تاع ال huitième، المحل اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. واليوم غادي نورو لكم مجموعة من جلابات مغربية. شنو نقول لكم من داك الشي رفيع، واحد les modèles تحفة راها جايبت لكم جلابه ما عندي ما نقول فيها. قبل ما نبدا ال live ضربت طلع هكا قلت لها راكي جايبه السم هذا الخطرة وغادي vraiment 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 يعجبوكم. Alors تبعونا هذا ال live وما تراطوناش ال live هذا، وراه فيه مسابقة كالعادة والعوايد من بوتيك نيلي فاشن. اش غادي نربحوهم؟ Voilà راه كاينه بدعية voilà خفيفة مراكشيه plus بلغه هذه voilà، والهديه الثانية بلغه. يعني كاين الهدية الاولى والهديه الثانية، وراكم عارفين شروط المسابقة كالعادة بلا ما نقول لكم انكم تدخلوا تسجلوا اعجابكم بصفحة صاحبه المحل وتبارطاجوا live على اوسع نطاق. البنات ما بغيتكمش تراطوا لي هذا ال live puisque غادي تشوفوا حوايج extraordinaires وغادي تشوفوا جلابه بزاف شابه. ونبداو باول موديل. Voilà نبدو باول موديل. شوفوا البنات هذه الجلابه toujours مع جلابه المغربية تنبات في les manches. Voilà modèle بزاف classe من بوتيك نيلي فاشن متواجد بوهران. رانا في شوبو en face ال bâtiment تاع ال huitième، المحل اللي يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. رانا في طريق سيس، مرحبا بكم. نشوفوا الوان هذا الموديل. Voilà vraiment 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 هاد الجلابه شنو نقول لكم vraiment عجبتني بزاف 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 الخدمة تاعها. راكي لابسه le même modèle، غادي تشوفوا واحد البوبيه غادي تشوفوها اليوم في ال live. شنو نقول لكم، شوفوا كي راها طابعه الجلابه بسم الله ما شاء الله عليها. وتشوفوا ثاني واحد من الموديلات راهي لابساتها معمر بالتبات في القب وفي les manches. جلابه بزاف classe وبزاف شابه. نعاودو نذكروا برك بعنوان المحل، رانا متواجدين في وهران. في طريق السيس en face ال bâtiment تاع ال huitième. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. نزيدو نشوفوا deuxième modèle. Voilà، vraiment قلت لكم هذا ال live غادي تستمتعوا بالموديلات مع جلابات ال marocain، موديلات بزاف متوفه و classe بالبزاف. جلابه تاع تنبات من بوتيك نيلي فاشن متواجد بوهران، رانا في شوبو en face ال bâtiment تاع ال huitième في طريق السيس. Livraison disponible في 58 ولايه. مرحبا بكم البنات. Voilà deuxième modèle، ودوك نشوفوا فوتو ولا vidéo détail. Voilà نشوفوا الموديل مع العارضه. بسم الله ما شاء الله، هم يحيطوا الكل. Voilà شوفوا الموديل مع العارضة بزاف متحوف، même هي ما شاء الله عليها une poupée، راها تبان تهبل في الموديل. بسم الله ما شاء الله. Voilà جلابه top du top بزاف classe من بوتيك نيلي فاشن. نعاودو نذكروا برك بعنوان نصوروا فيها، نعاودو نذكروا بعنوان المحل، نعاودو نذكروا بعنوان المحل. نذكروا بعنوان المحل، انا في وهران في طريق السيس en face ال bâtiment تاع ال huitième. شوفوا même فيها في ال noir. Voilà même فيها في ال noir. هذه التبات تاعها بال orange وال bleu والاخرى بال rose. موديل بزاف شباب هذا. شريك يعجبني كي يهضر وهو كامل. Voilà les filles، شوفوا موديل واحد اخر دائما مع موديلات نيلي فاشن. Vraiment راهي جايبت لكم جلابه top du top، j'ai trop aimé les modèles تاعها. جلابات مغربية، les manches تاعها كيما راكم تشوفوا بتليجه، القب تالي في التليجه ومعمره بالتنبات في les manches والعقادين في الوسط. ذكروا باللي المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم ونشوفوا الوان هذا الموديل. نشوفوا la deuxième couleur مع العارضة اللي راها لابسه لنا الموديل. بسم الله ما شاء الله، هي تجي الجلابه اللهم بارك. شوفوا les manches تاعها شحال شابين، شوفوا ال détail اللي فيها في القط وفي les manches، وشوفوا les couleurs تاع هذا الموديل. في ال rouge، le bleu et le vert. Alors نذكركم بلي بوتيك نيلي فاشن يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. ونعاود وكاين هذا البلغه. Voilà كاين هديتين يعني تاع ال partage كالعاده، راكم عارفين المسابقة واش هي شروطها. تدخلوا ديروا j'aime لصفحة بارطاجوا les réels après 2 jours. هيا شيت نزيدو نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. Alors les filles, max de partage, waouh! Une très très belle couleur, بزاف شابه هذه الفوشيا. شوفوا الخدمة والتفاصيل اللي فيها في les manches بالتنبات. جلابه تاع البرشمان انا نبغيها بالبزاف. نذكروا باللي هاد الموديلات مغربية الصنع من بوتيك نيلي فاشن متواجد بوهران، رانا في شوبو طريق السيس en face bâtiment ال huitième، محل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم. Bon نشوفوا les couleurs تاع هذا الموديل ونقارعوا la poupée اللي راها معانا توري لكم la deuxième couleur. Allez les filles max de partage وشاركوا في مسابقة ال partage باش تربحوا هدايا من محل بوتيك نيلي فاشن. Voilà شوفوا واو بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. يا بنيتي قري المعوذتين هذه غير انا وسخفتيني ما شاء الله. Voilà هذا ال même modèle mais في couleur واحدة اخرى، ونشوفوا ثاني الوان اللي متوفرة فيها. Le noir، le bleu، والفوشيا والفوشيا. نوريهم وحده في ال détail تاعها باش يشوفوا الخدمة غاية. شوفوا ال détail تاع ال manches. Voilà شوفوا ال détail تاع ال manches وفيها الخدمة تاع البرشمان. ها ولا البرشمان هنا فوق. Allez les filles max de partage، vraiment هذا ال live يستحق ال partage، وشاركوا في مسابقة ال partage كذلك. سليمة اخر مرة جيتي لهذا المحل عام اللي فات كنتي تهبلي وشعرك كان طويل. زمرد برقيس حبيبتي، شتي حتى اللي راهم يتفرجوا قال لك اخر مرة جيتي العام اللي فات ربع شتي باش تعرفي يتبعوا غاية. تحية ليك زمرد برقيس حبيبتي، تحية ليك الف تحية. قال لك الصورة غير واضحة بس pas correction بالسور. شيرات بارطاجوا لنا ال live. عشوائية. زيدوا نشوفوا موديل آخر. ما تقدري تجي. خاطري. معليش لبسي. لبسي هذه. لبسي هذه. لبسي هذه. Voilà البنات، دائما مع بوتيك نيلي فاشن. Vraiment عجبتني السلعة تاع هذا الخضرة، vraiment يعطيك الصحه، موديلات كاع شاملين. Voilà هذا الموديل كيما راكم تشوفوا فيه التنبات في les côtés وشوية في les manches. هادو لي يبغوا ال modèle simple ما يبغوش حاجة chargée، يعني راكم تشوفوا فيها التنبات تاعها ماشي chargé بزاف. فيها ثاني des très belles couleurs ومقاسات، المقاسات اللي فيها من M حتى ل double XL. هي ما تلقاش بال M، تلقاش بال 28، 30، 31، 32 et cetera بال tour de poitrine. Voilà نشوفوا الوان هذا الموديل. شوفوا les couleurs تاع هذا الموديل. Même نشوفوا العارضة ثاني لابست لنا في couleur واحدة اخرى في الفوشيا. بسم الله ما شاء الله، جاتها تحفة. شوفوا الخدمة اللي فيها في الجنب وفي les manches بزاف شباب. نعاودو ندخلو برك ورانا متواجدين، رانا في وهران في طريق السيس en face باطمه تاع الميتين. فيها les photos ثاني. رانا نديرو في ال live من بعد ولا من بعد ولا كنت غير نسقسيك هذا البوتيك تاع نيلي. واه تاع نيلي. D'accord حبيبي. Voilà un autre modèle. تكمل بالتليفون تاعك. واو هذا الموديل واو يا درا شي هاد الجلابه كي جاتكم، يا درا هاد الجلابه كي جاتكم vraiment top top. تنبات بالبرشمان ثاني هايلة، toujours مع جلابه ال marocaine من بوتيك نيلي فاشن متواجد بوهران طريق السيس en face باطمه تاع ال huitième. محل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة au détail. مرحبا بكم. فوتو voilà. نذكركم بالمسابقه باش ما تنسوش، باش نحفزوكم شوية. راه كاين هديتين، voilà هديتي ال partage. راكم عارفين يعني شروط المسابقة كالعادة. عندنا الهدية الاولى والهديه الثانية. شروط المسابقة انكم تدخلوا تبارطاجوا ال live، les publications، les reels، les vidéos، اي حاجة تحطها صاحبه المحل، وغادي تعلن عن اسماء الفائزات après 2 jours. نشوفوا الموديل الثاني راها لبستها العارضة، نفس الموديل ولبستها العارضة. Voilà خليهم يتاملوا جمال الخالق. يشوفوها غاية وبعد نتصوروا معاها. يا درا الشيرات بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي جاها الموديل متحوف. Voilà نتصور معاك. Voilà جاتها بزاف شابه. Allez les filles max partage الله يخليكم. فيها les couleurs. شوية des commentaires. السعر فيما يخص الاسعار وكامل اللي راهم يسقسوا على الاسعار، قالوا لي قولي صاحبتك تتبسم على راهم لا غير بصح صح. قولوا لي بيناتنا شيرات شابه، الله يبارك. يبارك فيك عمرك. وين المحل؟ رانا في وهران في شوبو، في طريق السيس en face للباطيمه تاع الويتيا، محل تاع حبايب. شحال يدير الصابون اللي راكي لابسته؟ الاسعار كامل على الخاص البنات، دخلوا عندها للصفحه وسقسوها. شوفوا البنات الموديل اللي غادي نلبسه، جلابه زواق المعلم بالعقيدات. شوفي d'autres modèles بلا ما تلبس الورود ما غاديش نلبسهم باش نحطو في الكريمة عندك سلعه اللي ما غاديش نلبسو، اللي ما غاديش نلبسوهم كاينين الاخرين لي كارطون هذا. لا ما غاديش نلبسو، ما جيتيش تخدمي شي شوفوا بلا ما تلبس باش شوفوا même les caftans عندها متوفرين. لا بدلي la couleur مزيان. voilà تاع تنبات. وعندها d'autres modèles كي تحطي في la page. مازال ما نحط في la page. هيا شيرا دوك من بعد قاعد تحط لكم في la page الموديلات المتبقية، راه عندها بزاف les modèles شابين. alors لي نعاود في الانتظار باش تشوفوا العريضة واش راها لابسه موديل. نذكركم برك ورانا متواجدين، رانا في بوتيك نيلي فاشن في وهران في طريق السيس en face باطيمات تاع ال huitième، livraison disponible في 58 ولاية. مرحبا بكم كامل. جلابه تاعي disponible. هاي نورمال تاعي. شوفوا صاحبة المحل سقسوا على الجلابه تاعها، بسم الله ما شاء الله يا اختي الزين الله يبارك. voilà شوفوا الجلابه اللي راهي لابستها ثاني، قالت لكم هذه disponible. دوك نشوفوا les couleurs تاعها. الاسعار قالت لكم في الخاصة حشمانه. طلع طلع وراح جيت من ال voyage غير اليوم جيت. هيا غير اليوم جات. هيا نشوفوا هذا الموديل البنات. voilà شوفوا هذا الموديل جلابه تاع زواق المعلم بالطرز، خدمة شابه بزاف. راهم غير راهم عادة كيخرجوا من الكابا، جابتهم لكم من المغرب البنات. كاين livraison في 58 ولاية اللي راهم يسقسوا على livraison متوفرة مع بيرو ياليدين. voilà دوك نشوفوا ثاني الموديل، نفس الموديل لبسته العارضة نشوفوه. هي شيطاتك من ورا صح. نشوفوا les couleurs تاع هذا الموديل. كمل supprimer la corbeille corbeille يكون واه لا supprimer. واه روحي c'est bon. نفس الموديل راها لابسته العارضه. هاني نتبسم لكم الشيرات سيدي تقولوا مغصه مبغاتش. voilà نفس الموديل اللي كنت لابستها راهي لابستها العارضه، زواق المعلم بالطرز. هاي لا الخدمة زيدي وريها غاية زيدي. voilà شوفوا الخدمة كيما اللي لابسه. وكاين فيها les tailles من M حتى ل double XL. كاين كاع les tailles الشيرات. كلشي غادي voilà même جلابة الرنده حاضره. شوفوا جلابه تاع الرنده بالطرز مغربية الصنع من بوتيك نيلي. رانا في وهران في طريق السيس en face لل bâtiment تاع ال huitième. مرحبا بكم. عاود mémoire saturée دير بالاخر دير بالاخر. voilà نشوفوا ال couleur واحدة اخرى مع العارضة. يا درا عجبوكم البنات؟ ام دنيا الله يسلمك حبيبتي. بسومه بسمه وين المحل؟ رانا في وهران في طريق السيس en face لل bâtiment تاع ال huitième. محل تاع حجيبات باين سموه نيلي فاشن. سليمة جلابه simple تكون طويلة. هذا الموديل اللي راني لابسته تاع الرنده simple وطويل. شاول شحال voilà شوفوا شحال جاها شباب. même هي بسم الله ما شاء الله عليها. ها قولينا الاسعار، الاسعار على الخاص البنات، تواصلوا معاها عبر الخاص لانه كاين اللي ياخذوا بالجملة، c'est pour ça ما تقدرش تقول لكم السعر على المباشر. بارطاجوا ال live البنات وشاركوا live في كل الصفحات وشاركوا في مسابقة ال partage. شوفوا الوان هذا الموديل. يا درا فيها des très belles couleurs، ال bleu وال ما تعيطوش دروك، خلونا حتى نكملوا ال live. بعثوا لها في الواتساب ولا في الفايبر. عاودوا نوريها لهم بالخف. شوفوا الخدمة تاع الرنده، voilà هذه الرنده وهذا الطرس. تلبس taille صغيرة، كاين فيها taille صغيرة. نزيدو نشوفوا نتصور معاه. دابا نزيدو نشوفوا موديل اخر. فيديو ما راه منش. Voilà البدعية تاع زواق المعلم. بارطاجوا live البنات وما تنسوش تشاركوا في مسابقة ال partage كالعادة من بوتيك نيلي فاشن. عندكم هديتين، هاد البدعية الخفيفة و وهذيك. Voilà كاين هديتين، الهدية الاولى والهديه الثانية. شروط المسابقة كيما موالف. وين المحل؟ رانا في وهران في شوبو، واش شوبو طريق 6 en face باطمه تاع ال huitième. زيد فرونسي. نهبل عيسى. يجي عندي. كيما نهضر كاع ثاني Voilà البنات، شوفوا هذا الموديل يتلبس قفطان ويتلبس كالقميص بلا حزام، تما تقدروا ديروا له حزام وتقدروا ما ديرولاش الحزام puisque معمر هنايا كيكون معمر في الوسط، تقدروا même تلبسوه بلا حزامه كيما تقدروا تلبسوا لها الحزام. نفس الموديل غادي نشوفوه مع العارضة. الي لي شي صحة فطوركم من باتنا. تحية ليك ام انفال. كاين توصيل تلمسان، كاين توصيل في 58 ولاية. Alors شوفوا نفس الموديل لابستها لنا العارضة، جاها يهبل ما شاء الله. هذا مختوم بالمرمى والحجرات الكريستال والعقادي ب les couleurs. Max de partage les filles الله يخليكم. لا من على اينا même 10 minutes ولا كملوا ال live ولا غادي ان شاء الله. هاكي جينا من بعيد الساعة جيتي من بعيد، هاكي carte visite كاينه غير 20 minutes اسيدي. صح خليك غادي يجيو يقارعوا لك، يقعدوا يقارعوا لك بزوج. شحال انا هاكي غير واحد 20 minutes ولا ربع ساعة. قولي لي شكرا. الشيرات اللي لبساتها noir وكاين هكا في ال bleu.